هذه غزة اللي أنا منها، لو مشينا 78 كيلو بنصل القدس. المسافة مش بعيدة كتير، بس برضو للأسف مش قادرين نوصلها. بس بعدها ب 18 كيلو موجودة قرية بتير. بتير قرية مش عادية بجمالها ومكانها وناسها وقصصها كمان. مكانها في الريف الفلسطيني الجميل بطبيعته اللي مدي لاسمها معنى اللي هو بيت الطيور. مزارع الزيتون والعنب هناك في كل مكان، ومعروفة المحاصيل بتحتاج مية. شريان الحياة في القرية هو عين البلد اللي بيجري من أولها لآخرها. بيمرر المية في كل مناطق العائلات في بتير. وعشان بتير مميزة، أيام الأسبوع في الدنيا كلها 7 أيام، إلا في بتير 8. تعالوا أحكي لكم كيف. كان في القرية 8 عائلات، وكل عيلة بدها حصتها من نبع المي. فصار اليوم الأول على عيلة البطمة تاخذ مية النبع وتخزنها، واليوم اللي بعده على دار معمر، واللي بعدهم على عليان، وبعدها حماد، وهكذا لحد ما تصل 8 أيام. وبعدها بيبدأ أسبوع جديد وبنعيد. عين المية بتصب في بركة بآخر القرية. فواحد من أهل القرية فكر يعمر مبنى حوالين البركة ليزيد الانتفاع منها، وبالفعل عملها. هذا المبنى سهل استخدام البركة وزاد الانتفاع منها. وهذا هو بطل قصتنا، حسن مصطفى. حسن انولد في 25 ديسمبر 1914. درس حسن في كتاب القرية وكمل دراسته في الجامعة الأمريكية في القاهرة. اشتغل حسن في السلك الحكومي سنة، بعدها اشتغل مدرس في كلية الروضة في القدس سنة كمان. حسن كان عارف أنه التقدم ما بيصير غير لما نبحث في الجذور، فاهتم بجمع التراث الفلسطيني والعربي لأنه كان يعتبره هوية الحضارة وأساس مجدها. كان متعلق بالقرية كتير، وكان دائما بيحاول يطورها ويحسنها، وكان يكره يبعد عنها أو عن أهلها. ولكن سنة 1939 أصدر الانتداب البريطاني أمر اعتقال لكتير مثقفين فلسطينيين، حسن مصطفى وإبراهيم توقان وعبد القادر الحسيني وغيرهم كتير. حسن أدرك الأمر قبل اعتقاله، اضطر يسيب القرية ويطلع من فلسطين. ومن فلسطين إلى الأردن وبعد العراق استقر حسن في بغداد اللي اشتغل فيها بدار المعلمين العليا. وفي عاصمة الرشيد تعرف على كتير مثقفين زي أحمد الزيات ومعروف الرصافي. السياسة هي أن تقول ما لا تعني وتعمل ما لا تقول. وجود حسن في الخارج خلاه دايما مشتاق للقرية ولبلده، وعشان كده أول ما بدأت الأوضاع تهدى في فلسطين في الأربعينات تقريبا قرر يرجع على البلاد. وبعد ما رجع حسن بدأ يشتغل في مجال الإذاعة، واشتغل بالتحديد في إذاعة الصوت الأدنى، وقدم أول برامجه رواية الصباح. لسانه البليغ والسليط خلاه يلمع في المجال. بعدها انتقل إلى قلم المطبوعات واشتغل في مجلة المنتدى، واللي شغل فيها بعدين منصب مدير التحرير. المجلة كانت تحتوي على أقلام أدباء وأهل فكر كتير، وسدد فراغ كبير كان موجود في الصحافة العربية وقتها. وظلتها مستمرة إلى أن تغير اسمها لمجلة القافلة وكملت المشوار. بعدها أصدر أول كتبه بعنوان خاطرات ريفية، اللي نقل فيه للقراء شكل الحياة الريفية والإحساس بالطبيعة وروحها، وبين حبه الصادق لكل من فيها من إنسان ونبات وحيوان. صاحب المصابيح. سنة 1948 صار يتوافد المهاجرين على قرية بتير ويحكوا عن المذابح الوحشية اللي سببتها العصابات الصهيونية. أهالي بتير كانوا خايفين يصير فيهم زي ما صار في دير ياسين وغيرها من القرى حواليها، فقرروا يغادروا القرية لحد ما يزول الخطر. حسن رفض المغادرة وقرر مع 13 شخص تانيين يضلهم موجودين ويطبقوا خطة ممكن تبعد بتير عن الخطر. طلب حسن من أهالي القرية قبل ما يسيبوا بيوتهم يتركوا الشموع والغسيل على شبابيك البيوت. وبعد مغادرتهم للبيوت صار حسن كل ليلة يتجول في القرية ومعاه شعلة وينور فيها الشموع. وفي ليلة من الليالي حاصرت العصابات الصهيونية قرية بتير، لكن لما شافوها مضوية ففكروا أهل بتير صامدين ومسلحين،
فبعدت العصابات خوفا من أهالي بتير المهاجرين، وبهيك خطة حسن الشجاعة وقفت أمام احتلال بتير. غالبيتنا كديك الفصيح في البيضة يصيح، ومعظمنا بطبعه مصاب بعقدة القيادة، وكلنا يبغى كما قال الشاعر فتى ساد عشيرته أمردا. بعد أحداث ال 48 جاهد حسن ليرجع الناس اللي هاجرت من القرية. بعد النكبة اشتغل حسن في الأنروا في منصب منسق الارتباطات مع الحكومة الأردنية ومدير للعلاقات العامة في رئاسة الوكالة، وحتى مع مغريات كتير مادية ومعنوية ضل حسن متمسك في مبادئه. انعرض عليه أنه يكون في المجلس الدائم لليونسكو في باريس ورفض. منفعتي تبدأ من تحت قدمي أولاً. عمل بعدها حسن على تطوير القرية أكثر وأكثر. اهتم بالمرافق العامة وبدل الملاعب وطور المرافق الصحية، وأسس بالقرية مدرسة للطالبات سنة 1952 رغم المعوقات الاجتماعية اللي واجهته وقتها. وهذا كان حجر الأساس لكتير أشياء زي الفرق الكشفية والإسعافات الأولية والصناعات اليدوية، وربط القرية هاتفياً بالعالم الخارجي وعمل مركز للبريد. وواحدة من أشكال تعزيز التعاون في القرية حول مضافات العائلات الثمانية إلى مرافق عامة، ووحد العائلات في مضافة واحدة، والمضافة بالأساس هي المكان اللي بتجمع فيه أهل القرية أو العيلة، ووسع دائرة شغله لتشمل قرى مجاورة زي حسان ونحلين والخضر. ولكن الروح صعدت إلى بريئها قبل ما ينفذ جميع مشاريعه الإصلاحية. اتوفى سنة 1961 عن عمر 47 سنة. حسن مصطفى شخص متعدد المواهب والاهتمامات، بتحتار كيف تقدمه. هو الصحفي الناقد اللاذع والإذاعي المشهود له بالجرأة ونصير المرأة، صاحب أسلوب ساخر وجريء كان يحول النكتة الشعبية إلى طريق للقراء، وحكى عن معلومات كتير بطرق مميزة بدون أي تعقيد أو غموض. إن القيم الكبرى لا يمكن حسابها بالدينار، وإذا حققوا المعجزات فذلك يعود إلى روح التعاون بينهم.